احنا خصنا كاين الطوفان الأقصى، احنا خصنا نديرو هنا الطوفان ديال إسقاط التطبيع، احنا لا نقبله، ما خصناش نسكتو، لأن هاد الناس راه ما تصوروش الخطورة، ما تصوروش الخطورة، أنه يديرو هنا معامل ديال السلاح، وأنهم يفرضوا على المغرب يخرج قانون ديال حمل السلاح للحماية الشخصية صوت عليه البرلمان، سقتو ليه الخبار؟ لا، ما كاينش اللي كيهضر على هاد الشي، خرج هادي بضعة شهور قانون يسمح بحمل السلاح لأي شخص، تنسولو وزير الداخلية شكون هذا؟ قالك المغاربة، قلت له احنا المغاربة ولينا مغارب اليوم، احنا لا نقبل أن الذين لطخت دماؤهم بدماء الشهداء الفلسطينيين باش يحملوا الجنسية المغربية ويجب إسقاطها عنهم، هاد الشي حتى هو خصنا نأكدو عليه. هاد الناس جاو كيفضحوا واحد العدد ديال المهندسين الزراعيين ديالنا، خداو لينا زيت أركان وسماوه هما اللي حطوا le brevet، كيبيعوا لينا مطيشة اللي ما كتعاودش تنبت، كيبيعوا لينا كاع داك les intrants وداك الشي اللي كنديروا في الفلاحة، كيبيعوا لينا حتى دوك التويويات اللي كيديروا ال goutte à goutte ديال داك المخطط الأخضر اللي دار هداك السيد اللي ولينا كنهبطوا حتى ل 400 متر ونلقاو الماء مالح والماء ما بقاش، بقلة التخطيط الاستراتيجي وغياب بعد النظر. هاد الناس راهم تيعتبروا المغرب بحال شي بديل، إلا ضياق عليهم الحال ديك الجيه باغيين يجيو لعندنا هنايا، احنا ما عندنا ما نديرو بهم. وبالمناسبة كيف كيقولوا احنا ما كنخلطوش بين الديانة اليهودية أو اللي بغى يدين بشي دين دبر راسو، ولكن اللي بغى يطبق فينا التصهين هنايا ممنوع. ولهذا أنا وقفت وزير الأوقاف والشؤون الإسلامية وكان هاد الشي خطير جدا، قلت له كيفاش يعقل أنتما كتشاركوا مع الصهاينة في قنيطرة وفي مراكش، السيدة كتقول لهم خصنا نهدموا المسجد الأقصى ونبنيو الهيكل المزعوم، وهما واقفين معاها. كيف يعقل أن الكتب التي تدعو إلى الشذوذ توزع في المساجد من أجل محو الأمية؟ قال لي لا، هادو انتبهنا لهم راه حيدناهم. قلت له علاش وصلوا أصلا؟ فينكم؟ علاش تخلوا بعض الصهاينة قائمين على هاد الشي ديال الأوقاف ديال المسلمين؟ وعلاش هذاك السيد في مراكش حاخام كبير كيقول لهم أنا أنتظر التعيين للقيام على شؤون الزكاة اللي هي ركن من الأركان ديالنا ديال الإسلام؟ حنا فين مشينا؟ واش حنا ما بقيناش هاد 40 مليون د المغاربة؟ إذا أنا بالنسبة لي التطبيع واحد الجريمة كبيرة، وحتى على مستوى الثقافي الذي انخدع به البعض. لا حنا هذا راه مطورين في البحث العلمي، واش تعرفوا بأن أكبر جامعة ديال la théologie كتقرا على الدين الإسلامي كاينة في تل أبيب، باش يعرفونا حنا كيفاش كنتنفسوا، شنو هو الدين، كيفاش حنا مستبطنينو، كيفاش عارفينو، باش يحاربونا فيه. هاد الناس قبل منا مشاو للأردن، كانوا كياخذوا السميات والعناوين ديال الباحثين، زعما تيتصاحبوا معاهم باش يعرفوا فين كاين باش يصفوها لهم غدا. لقاوهم كيكذبوا على مستوى المعالم التراثية بزاف. هاد الناس غير نشوفوا اش داروا في إخواننا الفلسطينيين، ليسوا موضع ثقة. هادو حاملين مشروع، هذه إيديولوجية ديال التخريب ما خصناش حنا نقبلوا بها.